اخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. حنا كنتواجدوا من مورا ماكدونالد، في اقامه اللي كتكون من 8 ديال الشقق فقط، مع parking sous-sol titré كل appartement. حنا كنتواجدوا حاليا في appartement مساحة 76 متر، 76 متر اللي كتكون من جوج ديال الغرف وصالون وكوزينه. ندخلوا نكتشفوا الغرف. بالنسبة للغرفة الاولى تتميز بالكون وكذلك بلاكار و l'installation ديال la clim. ثم la chambre الثانية كتكون من dressing، ثم تبارك الله كبيره، حتى عندها l'installation ديال la clim. نشوفوا salle de bain. بالنسبة ل salle de bain bien équipée حتى هي، اللهم بارك، شوف لي انا سيدي. ثم la cuisine، la cuisine bien équipée وكتميز حتى هي بالكون حتى هي. ساعة سعيده. والثمن تاع العقار هو 76 مليون. مرحبا بكم. طريق.